قبل ما ابدا الفيلم هيقول لك وحشتنا يا صديقي. الفيلم ده اتطلب مني كتير جدا، كنت ملخصه زمان وانتم طلبتوه مني بالابديت الجديد، ولذلك اقسم لك هتشوف عظمه يا صديقي، حاله من الدراما والاثاره والاكشن التي لم ولن تتكرر ابدا. كل اللي عليك تركز معايا علشان تستمتع بالحكايه. والان اربط الاحزمه واستعد للفيلم. وبيبدا الفيلم بالغبي فيجرام منحوس والدنيا جايه عليه من صغر سنه، وهو بيلعب مع زمايله بيقطع طياره الواد ده، فبيلسعوا قلمين على الطاير وبيحفل عليه هو وزمايله، بيقول لهم انتوا فرحانين بكتركوا عليا وربنا لا يندهلكوا اخويا روني. وفعلا روني بيحضر، الواد بيقول له ايه ده انت جايب لنا اخوك يضربنا ولا نغير له بامبرز؟ روني بيقول له لو ضربتني انا كنت هسامحك، انما تضرب اخويا هلعب في وشك البخت واغير ملامحك. وبتبدا المعركه، وللامانه الواد بيعمل حبه اكشن انا اللي مدربه عليهم يا صديقي، بيخلص عليهم بالكامل وبيمسك اكبر واحد فيهم بيمردغه على الارض، ولكن ابوه بيحضر في المكان وبياخدهم على البيت، بيضرب روني علشان ما يعملش مشاكل تاني. الراجل بيتعب من الضرب وروني ولا حاسس بحاجه. زميله تشاتشا بيحضر وبيشيل على روني، بياخده بعيد وبيقول له يا باشا انت ليه بتضرب روني رغم انك عارف ومتاكد ان المشكله بسبب فيجرام؟ بيقول له ما هو انا لو ضربت فيجرام كان روني هيخلص عليا وانا كمختار مصدق. المهم فيجرام بيقول له روني حقك عليا انا اسف، ابويا ضربك بسببي. بيقول له ولا اثر فيا، انا يا ابني جلد تمساح في الكدب معدي باكتساح. المهم تاني يوم بيروحوا المدرسه وتشاتشا بيروح لهم هناك وبيقول لهم يلا تعالوا معايا. بيقول له بابا هيجي ياخدنا، بيقول له ابوك مش هيجي لانه في المستشفى. وهم في الطريق يحكي لهم اللي حصل، واللي حصل فيه عصابه عملوا نوش على اهل المنطقه، وابوهم راح هناك وواقف في وشهم لوحده زي الاسد. فضل يكذب كتير لحد ما ضربوه بطلقه في قلبه، ولا بتفرق معاه، قلبه بيستنى لحد ما بينقذ اهل القريه كلهم، وبعدين بيحس الطلقه بينقلوها على المستشفى وبيطلب يشوف اولاده. وفعلا روني وفيجرام بيوصلوا هناك، وفيجرام بيفضل يعيط قدامه وروني بيكون واقف مصدوم. ابوه بيشاور له وفعلا بيروح له، بيقول له ادي يا روني خلي بالك من اخوك الكبير، ده عيل كولومبا ملوش اي لازمه، خلي بالك منه وربيه على ايدك. بيقول له حاضر يا بابا. وبابا بيموت، ومن بعد موت ابوهم روني بيخلي باله من اخوه الكبير فيجرام، وبيسمعوا دايما افلام كوميدي، ولكن فيجرام بيفضل يعيط. وحتى اما بيكبروا الفيلم بيكون كوميدي وبرضه فيجرام بيعيط. بيقول له روني انا هروح اجيب حاجه اشربها يا عم. بيخرج بره بيقابل سيا، بتقول له في ايه مالك؟ بيقول لها ببكي بسبب الفيلم اللي شغال جوه. بتقول له ازاي ده الفيلم اصلا كوميدي، هيا كان ما تزعلش نفسك، ده في الاول وفي الاخر فيلم. وهو راح يرد عليها بيخبط في الشخص ده بيبوظ له هدومه. بيقول له مش تفتح ياما؟ بيقول له خلاص انا اسف. بيقول له اسف مين؟ هصرفها فين اسف دي؟ سيا بتقول له ما خلاص يابا الراجل ما كانش قصده، ولكن ابن الهرمه بيزق فيجرام، بيقول له انت قد الزقه دي يا روني. وفعلا روني بيشد الاجزاء وبيظهر معانا بالابديت الجديد. شافوا صديقي الواد عضلاته وحشين ازاي وماله دراع يعني، هو صحيح شبه مضرب الجولف ولكن الحمد لله مأدي الغرض. المهم روني بيحضر في المكان وبيقول له ايه اللي حصل؟ بيقول له الواد ده انا دلقت عليه الاكل بالغلط. بيقول لهم خلاص يا جماعه حقكم عليا، هو بيسيبهم ويمشي. بيقول له يا عم بقى خلي بالك بقى. بيبص على ودنه بيقول له ايه ده كاتشب من غير كدب، قول لي مين اللي ضربك؟ ده بيحكي له اللي حصل، واللي حصل يا صديقي اولاد الهرمه بيكونوا حفلوا عليه. فيجرام بيقول له خلاص بقى يا روني يلا نروح. بيقول له يلا. ده بيروح يمين وروني بيرجع لهم تاني، ومن غير مقدمات كتير اول واحد فيهم بيكسر له صف اسنانه والتاني بيقلع له صف ودانه، وسيا بتكون في منتهى الذهول بمهاره هذا الولد المفتول. وفعلا يا صديقي الواد في الحقيقه مش معقول، من كتر كدبه علق محلول. بيخلص عليهم بالكامل وسيا بتكون خلاص وقعت في حبه. المهم بيمشوا بالمكان وتاني يوم بيستعرض قدام اهل المنطقه وكلهم بيكونوا مبسوطين بيه. عمهم تشاتشا بيحضر هو بيقول لفيجرام يلا يا وحش جهز نفسك لاني قدمت ملفك وهتبقى ظابط في مركز الشرطه. بيقول له ظابط مين يا عم؟ ده انا بخاف من الفيران اللي عندنا في البيت، خد روني هو اللي ينفع في الشغلانه دي. روني بيقول له انا مش هنفع لاني عليا 32 قضيه. تشاتشا بيقول له بقوا 33 بالامبارح. بيقول له ايه سبب القضايا دي كلها؟ بيقول له كلهم علشان كنت بنقذك يا فالح. اسمعني كويس يا فيجرام، انت دلوقتي بتخاف من المجرمين، ولكن لما هتلبس بدله الشرطه المجرمين هيبقوا قدامك زي الفيران وهم اللي هيخافوا منك. وفعلا فيجرام بيسمع كلامه وبيبدا اول يوم ليه. روني بيوصله وهم في الطريق البلطجيه في الشوارع بيخافوا منه. بيوصلوا اسم الشرطه وروني بيودعه. فيجرام بيخش المأمور الاسم بيرحب بيه وبيقول له خد الورقه دي وديها لترباسي. بياخد الورقه وبيروح لترباسي، ومره واحده ABL ورجالته بيولعوا في الشخص ده قدام الاسم وبيخشوا الاسم من جوه، مفيش حد بيقدر يتكلم معاهم. بيقول لترباسي انت اللي بتكتب المحاضر صح؟ اسمع الكلمتين دول كويس، الراجل ده لقاني في بيته واعترض فقررت ان اقتله قدامكم بالشكل ده. بيسيبهم ويمشي. فيجرام بيقول للمأمور انتوا هتسيبوه يمشي كده عادي؟ بيقول له بلاش تفتح صدرك وتحاول تاخد اجراء ضده. قبل كده ترباسي كتب فيه محضر، بعت واحد من رجالته اسمه باجو وخلاه يقتل بنته. فيجرام بيروح البيت وبيحكي كل اللي حصل لروني. بيقول له ليه الشرطيين مش قادرين ياخدوا قرار ضد العصابه دول؟ بيقول له لان في حد كبير في ظهرهم وشرطيين في المكان ما يعرفوش مين الشخص ده. في الوقت ده بتيجي رساله ABL من الشخص اللي مقوي قلبه، وبيكون ابو جلال هو الشخص اللي مقوي قلبه. كاتب له في الرساله عايزين عائلات كتير الفتره الجايه، وهو ده ابو جلال يا صديقي، شخص ما عندوش رحمه، اكبر ارهابي في العالم، بيخلي ABL يخطف عائلات من الهند ويبعتهم له في
في سوريا وبيستخدمهم في التفجيرات بتاعته. في الوقت ده سيا بيكون معاها مكالمه ولكن ما بيكونش في شبكه في المكان، فبتقف في نص الطريق علشان الشبكه. في الوقت ده روني بيشوفها وكمان هو بيدوب فيها، ولكن سيا ما بتاخدش بالها منه وبتكمل في طريقها. بتروح اسم الشرطه تقول للظابط انا عايز اكتب شكوى ضد اللي اسمه ABL ده، وتروح المخزن بتاعه تنقذ العائلات اللي هو خاطفهم. بيقول لها مفيش الكلام ده. بتقول له خلصانه، انا عندي 280,000 متابع وممكن افضحك دلوقتي حالا، ها هتكتب الشكوى ولا لا؟ وفعلا بيكتب الشكوى ولكن ما بيكونش حد في الاسم بالكامل عنده الجرأة يقرب ناحيه مخازن ABL. ومره واحده فيجرام بيظهر قدامهم بيقول بس هو ده المطلوب. فيجرام بيخش عليهم والمأمور بيقول له اسمع يا بطل، جه الوقت اللي تثبت فيه نفسها، هتروح مخازن ABL وتحرر العائلات اللي هناك. الله الشباب سقفوا للبطل فيجرام. فيجرام بينصدم، هو بيقول له طيب انا قبل ما اوافق عايز اخش الحمام. وفعلا بيخش الحمام وبيتصل بروني بيحكي له اللي حصل. روني بيقول له وافق. بيقول له وافق مين؟ انت مجنون يا عم؟ بيقول له زي ما بقول لك كده، وقول لهم كمان هتروح لوحدك. وفعلا بيوافق وبيروح لوحده المخزن. بيخش جوه بيلاقي العائله كلهم موجودين ولكن ما بيلاقيش حد من العصابه. بيفضل يتمشى في المكان ولكن مره واحده ايد بتكتم صوته. بيكون روني. بيقول له ده خالص. بيقول له ده مين يا عم؟ مفيش حد في المكان. بيقول له طب بص كده تاني. بيبص بيلاقي العصابه مغرقين المكان. بيقول له كانوا عارفين انك جاي ونصبر لك فخ يا فالح، تعال ورايا. بص انت هتمسك سكينه الكهرباء دي وبمجرد ما صفر هتفصل النور، اصفر تاني هتشغل النور. بيقول له خلصانه. وفعلا روني بيصفر وعينك ما تشوف الا الضلمه يا صديقي. بيخش عليهم رايق زي الطور الهايج ولا العبد لله في عز شبابه. بس انا ما كنتش بكذب كده يا صديقي، انا كنت بكذب اكتر شويه. المهم الرجاله بيكونوا كتير وبيسحبوا عليه السواطير، هو بيحوطهم من كل اتجاه. تفتكر ان ده هيفرق معاه؟ قولها معاه يا صديقي. لا والله هم 10 ثواني جد بيتحول ولا شايف حد. بيخلص الوقت هو ما بيكونش فيه راجل واقف على رجليه في المكان وعلى وضعك يا فنان. الكذب لو بيتباع كانت الهد هتصدرها يا صديقي. المهم بيروح لفيجرام وبيقول له خش يا وحش خد الرهاين وامشي، هو بيسيبه ويمشي. وفعلا فيجرام بيخش يفك الرهاين وبياخدهم ويمشي. ومن بعدها الدنيا بتتقلب على الظابط فيجرام. الكفاءه اللي وقف بطوله قدام اقوى عصابه في الهند. ABL بيعرف اللي حصل هو بيكون في منتهى الغضب. تاني يوم تشاتشا واسيف ومراته بيروحوا لفيجرام. هو بيقول له كفاياك كده يالا، انت كبرت وخلاص هنجوزك. بيقول له انا اتجوز على جثتي وجثه روني. تشاتشا بيقول له عقله يا روني. روني بيقول له خلاص انت هتتجوز طالما اسيف جمع لك عروسه كويسه مفيش مشكله. هو ما تقلقش يا عم انا هروح اشوفها بنفسي. وفعلا بيروح هناك بتخرج له اخت العروسه. بينصدم لانه هو معجب بيها وهي كمان بتكون فاكراه العريس وبتكون في نفس الصدمه. بيفضلوا زعلانين وساكتين لحد ما بيخش عليهم اسيف. هو بيقول لهم اعرفكم ببعض، روني اخو العريس، سيا اخت العروسه. الاتنين بيطيروا من الفرحه وبياخدوا بعض بالحضن. وفعلا فيجرام بيتجوز اختها وسيا بتكون خرباها راس. روني بيقول لها ايه اللي الادب دي؟ مفيش احترام خالص في المكان ولا ايه؟ هو مره واحده بيروح يرقص معاها. الاتنين بيولعوا الدنيا وبينتهي الفرح. في الوقت ده ABL بيصفخ رجالته. هو بيقول لهم ازاي حتى الظابط متوظف جديد يهجم على المخزن ياخد كل العائلات اللي فيه؟ انا عرفت ان ليه اخ صغير، بكره الصبح تخطفوه وتتصلوا باخوه الظابط ده واما يجي هنقتلهم هما الاتنين. وفعلا تاني يوم رجالته بيستنوا روني وروني بيلاقي الكلب ده في الطريق. بيشيله بياخدوا معاه وهو اللي بيوقفهم. بيقول لهم معلش خدوني في طريقكم، عايز اوصل الكلبه دي لدار رعايه. بيستغلوه وبيركبوه معاهم وهم في الطريق بيثبتوه بالاسلحه. هو الغريب ان روني بيستسلم تماما. وفعلا بياخدوه للABL. بيقول له بص يا ابني انا عارف اني مالكش ذنب بس احنا جبناك هنا عشان نجرجر اخوك ونقتله. وفعلا بيتصل بفيجرام. فيجرام بيقول له مين معايا؟ بيقول له ABL. فبيقفل في وشه. بيتصل بيه تاني بيقول له اسمع وياك تقفل تاني، شغل مكبر الصوت خلي كل اللي عندك يسمع اللي هقوله. فيجرام بيشغل المكبر. بيقول له قدامك حل من الاتنين، يا اما تيجي هنا حالا يا اما هخلص لك على اخوك. بيقفل في وشه وما بيكونش مصدق ان روني معاه اصلا. روني بيتصل بيه هو بيقول له الحقني يا اخويا العصابه دول خطيرين جدا، تعال انقذني واقبض عليهم. في الوقت ده فيجرام بيفهم ان روني عايز يضربهم وهو موجود علشان الانجاز يتحسب له. ABL بيقول لرجالته لو ما جاش في خلال 10 دقايق خلصوا عليه. هو بيسيبهم ويمشي. بيعدي الوقت وفيجرام ما بيجيش. هو بيكونوا خلاص هيقتلوا روني. تفتكر ان ده هيحصل يا صديقي؟ لا والله رغم ان الرجاله كتير ولكن بيكونوا بدون تاثير، ما يعرفوش احنا معانا مين. روني ابن الهتاشين اللي بياخد ضربه منه بيغير محل اقامته على الصين، وان الله مع الصابرين. بيخلص عليهم بالكامل. هو بيحضر فيجرام يقبض على باجه على الجاهز. بياخده ويمشي. هو بيرميه في الحجز. هو بيقول لترباسي جهزوا علشان النهارده هناخده على المحكمه. وفعلا بيكونوا في طريقهم للمحكمه ولكن بيلاقوا الطريق واقفه. ترباسي بينزل يشوف ايه اللي بيحصل. بيلاقي روني بيتخانق. فيجرام بيقول له هاتهولي هنا. بيروح يجيبه. بيقول له اهو يا باشا. بيقول له كربشه ورميه في البوكس. بيقول له بس ده اخو سعادتك يا فندم. بيقول له القانون يمشي على اي حد حتى لو كان الشخص ده اخويا. وفعلا بيكلبشوا مع باجو ولكن مره واحده روني بياخد باجو وبنط من البوكس. فيجرام بينزل. هو بيقول لترباسي مش هو ده اللي قتل بنتك، خد بطارك واقتله. ترباسي بياخد منه السلاح وبياخد بطار بنته. وكل ده بيكون تخطيط الولد العنيف روني. ترباسي بيكون في منتهى السعاده وبياخد فيجرام بالحضن. بالليل فيجرام بيروح متعصب. روني بيقول له ايه اللي حصل تاني؟ بيقول له يا عم بسبب كفاءتي في الشغل
المجرمين اللي بخلص عليهم، قصدي يعني اللي انت بتخلص عليهم، ادوني ملفات المجرمين الخطيرين كلهم. بيقول له ايه المشكله يعني؟ بيقول له المشكله اني مش هعرف اجيب ولا واحد منهم. بيقول له انا موجود ما تخافش من حاجه. عندك حق يا روني، مين يكون عنده اخ كداب زيك ويخاف؟ المهم من بعدها روني بيبدا يخلص ملفات القضايا واحد ورا التاني، ويخلص على عصاباته في جرام يقبض عليهم، وكل مهمه والتانيه في جرام يترقى وسلطته بتزيد وشهرته بتزيد اكتر واكتر، والدنيا بتكون ماشيه زي السكينه في التينه، لحد ما الوزير بيعمل اجتماع عاجل، والوزير بيقول لفي جرام احنا عرفنا ان EBL بيخطف العائلات من الهند وبيبعتهم لشخص اسمه ابو جلال في سوريا، وبما انك افضل ضابط في الهند هتروح تخلص ورق هناك وتسيب الموضوع للشرطه وهم هيتصرفوا. وفعلا في جرام بينفذ الاوامر وبيروح البيت يجهز شنطته. روني بيوصله على المطار وهم في الطريق بيقول له بقول لك يا روني ما تيجي معايا يا اسطى. بيقول له يا عم انت هتسافر تخلص ورق، وبعدين لو رحت معاك في كل مكان الناس هتشك فينا. بيقول له خلصانه. مراته بتودعه وبتقول له ما تتاخرش عليا، قريب جدا هتبقى اب. وسبحان الله بيركب الطياره وفي ثانيه بيوصل سوريا. بيتصل بروني وهما بيتكلموا سوا، الباب بيخبط عند فيجرام، بيروح يفتح ومره واحده بيتخبط على الحيط، 2 تيران بيكسروا عظمه وروني بيكون هيتجنن عليه. واحد بياخده ويمشي والتاني بيمسك التليفون. روني بيقول له لو اخويا حصل له حاجه اقسم لك لهاني حياتكم انتوا الاثنين. بيقول له احنا مش 2 ولا 100 ولا 1000، احنا بلد بالكامل. بيقول له اقسم لك لو كنتوا جيش لا هخلص عليكم بالكامل. ابن الهرمه ده بيقفل معاه وبيكسر التليفون. وفعلا روني وسيو بيروحوا على سوريا، واول حاجه بيروحوا مركز الشرطه. روني بيحكي كل اللي حصل للشرطي، ولكن بيقول له هنحتاج نرجع للسفاره ونشوف ايه الموضوع بالظبط. روني بيقول لسيا الظاهر ان الاجراءات هتاخد وقت. بيخرج بره بيلاقي اخطر في وشه. بيقول له لو عايز اخوك تعالى ورايا. بيقول له انت تعرفه؟ بيقول له اكيد طبعا، مش الظابط فيجرام؟ انجزوا يلا تعالوا ورايا. بيروح وراه ولكن بيطلع عيل نشال ورجالته بيحوطوهم من كل اتجاه. بيقول لهم خرجوا كل اللي معاكم. روني بيخبطه بيوقع منه المطوه ويا دوب بيوطي يجيبها. بيكون روني خلص على كل رجالته. اخطر بيترعب وبيقول له بص يا اسطى انا سمعتكم كنتوا بتتكلموا مع الظابط وعرفت قصه اخوك بالكامل، والله انا بسرق علشان اكل اختي ملهاش حد غيري. روني بيديله فلوس وبيسيبه ويمشي. بيروح وراه وبيقول له استنى يا اسطى انت طلعت شخص محترم وانا هساعدك. بيقول له طيب تعرف شخص اسمه ابو جلال غازي؟ بيقول له يا عم انا حرامي غلبان اللي اعرفهم كام نشال هنا. روني بيفتكر في جرام لما قال له المحفظه اتسرقت منه في المطار. بيقول له اخويا لما جه هنا اتسرقت منه محفظته. بيقول له ما تعرفش اسم الحرامي او سرقها الساعه كام؟ بيقول له حوالي الساعه 6. بيقول له تعالى معايا. بياخدوا لكبير الحراميه وفعلا بيلاقوا عنده محفظه في جرام. بيلاقوا في المحفظه اسم الفندق وبيروحوا على الفندق اللي كان فيه. روني بيبدا يفتكر كل اللي حصل لاخوه وبيكون في حاله لا يحسد عليها. سيا بتلاقي تليفون في جرام وبتكون خلاص هتاخده، ولكن اخطر بيقول لها استني ما تمسحيش بصمات الشخص اللي مسك التليفون. وفعلا بياخدهم لواحد صاحبه هكرنجي، وفعلا الشخص ده بيطلع لهم البصمات وبيجيب لهم معلومات الشخص ده بالكامل. بياخدوا صورته وبيروحوا عند بيته، وبمجرد ما بيوروا الصوره للشباب اللي هناك كلهم بيبداوا يصفروا. اخطر بيقول لهم دي اشاره علشان يهربوا الشخص اللي احنا عايزينه، ولكن روني بيلمحه في الشباك وبياخدها جري عليه. بيوصل عنده ولكن ابن الهرمه ما بيكونش سهل. بينزل تخبيط في روني وهو بيقول له عايز تروح لاخوك انا هخلص عليك وبعدها هروح اخلص عليه. تفتكر ان روني هيسيبه صديقي؟ لا والله بيتحول عليه وبيعمل معاه اللازم. بيحاول يهرب منه ولكن روني بياخدها جري وراه لحد ما بيجيبه. بيركع قدامه وبيقول له ابوس ايدك قول لي اخويا فين. بيقول له خلاص هقول لك هو فين. بيقول له ها فين؟ فبيخاف منه. بيقول له ما تخافش انا مش هاذيك، ولكن مره واحده العربيه دي بتخبطه وتجري. روني بيروح جري عليه وهو بيكون في منتهى الحزن على الامل الاخير اللي هيوصله لاخوه. وفي الوقت ده بيكون في جرام مع ABL وبيكون هينقله هو وباقي الرهاين على منطقه ابو جلال. روني بيهدى وبيقول اكيد ABL يعرف مكان في جرام لانه كان معاه علبه كبريت زي دي بالظبط. سيا بتروح جري وبتاخد تليفون زي دي بتفتحه بوشه الكبير قوي ده وبتكتب رساله لABL بتقول له احنا لازم نتقابل النهارده. وفعلا بيتفقوا على المكان وبيروحوا هناك، وبرضه ابو جلال بيكون هيتقابل معاهم في نفس المكان، ولكن الشرطه بتخرب الخطه وبتحضر في المكان عشان يقبضوا على ابو جلال. وبيفضلوا يدوروا على ابو جلال وروني بيفضل يدور على ABL. بيلاقي ابو جلال في وشه ولكن ما بيكونش عارفه. في الوقت ده الشرطه بتقبض على ABL والظابط بيقول له فين ابو جلال؟ بيقول له على جثته اقول لك هو فين. وابو جلال بيروح في صندوق الزباله ده وبيغير شكله بالكامل. بيخرج قدامهم على اساس انه شخص متسول ومحدش بيشك فيه. الظابط بيقول له ABL احسن لك اعترف، ابو جلال مش هيفيدك. بيقول له يا باشا اهون عليا تقطع لساني ولا اقول لك هو مين. الظابط بيكون خلاص هيضربه ولكن روني بيقول له سيب لي الطلعه دي وبيركب معاه البوكس. وابو جلال بيبعت رجالته ورا البوكس علشان يعرف ABL هيبيعه للشرطه ولا لا. وفعلا رجالته بيكون ورا البوكس وروني بيقول له تعرف تعمل الحركه دي؟ بيقول له يعني ايه الحركه دي؟ رجاله ابو جلال بيشوفوهم وبيقولوا لابو جلال الظاهر ان ABL بيتفق مع الشرطه عليه. بيوصلوا مركز الشرطه ولكن بيسيبوا المركز وبيروحوا يقعدوا على القهوه، وكمان روني بيطلب له شاي وبيديله فلوس. بيسيبه ويمشي ورجاله ابو جلال بيشوفوا كل اللي حصل. بيقولوا له الحق يا ريس. قعد معاهم على القهوه وكمان ادوا فلوس. الظاهر انه خلاص باع. بيقول لهم خلصوا عليه بسرعه وفعلا بيهجموا عليه ولكن ABL بيهرب منهم وبيروح جري على البوكس. وبكده نجحت خطه روني. روني بيدخله البوكس وبيقول له مش قلت لك هيقتلوك؟ قول لي بقى مين وفين ابو جلال ده؟ بيقول له انا
هقول لك على كل حاجه. وفعلا بيقول لهم ابو جلال ده مش شخص عادي، ابو جلال عنده بلد بالكامل خاصه بيه، خلينا نروح هناك وهديك مخطط المكان بالكامل. وسيه بتقول له انا عارفه انك هتكذب كتير علشان ترجع اخوه، بس وحياتي عندك ارجع لي معاه، سيب الراجل يا سهيل الكذب تسهيل. وفعلا بيوصلوا هناك واي بي ال بيديهم مخطط المكان بالكامل. هو بيقول لهم المنطقه هتلاقوا عليها ابراج حراسه من كل اتجاه، ومئات الرجاله المتسلحين بيحموا المنطقه ليل نهار، وفي نص المنطقه بالظبط هتلاقوا ابو جلال، ولكن قبلها هتقابلوا دبابات وطيران. من الاخر محتاجين جيش علشان توصلوا له. اخطر بيقول له عندك حق، ايه رايك يا روني؟ بيبصوا وراهم بيلاقوا روني اختفى، ما يعرفوش انه بدا المهمه. بيفك القنابل دي وبيرميها على الابراج بيفرتكهم. يا رب يا فراج، بداناها بالكذب على الابراج، نخش على العربيات اللي فيها الرهاين. روني بيكون نصيب لهم كمين وبيفجر عربيات الحراسه واحده ورا الثانيه، بيروح جري على الرهاين ولكن ما بيلاقيش فيجرام وسطهم، ما بيكونش عنده حل غير انه يخش وسط منطقه ابو جلال. وفعلا بيروح عند المنطقه وقدام البوابه بيلاقي 3 طياران مستنيينه. تفتكر ان ده هيفرق معاه صديقي؟ لا والله مش عارف اجيبها لك ازاي، بس بيطلع على اول طياره فيهم وبيسحب الاثنين اللي فيها بره، بيبوظ محركات الطياره وبيخلي ال3 طيران يخبطوا في بعض، بيفجر ال3 طيران. وانا كمختار مصدق، لان روني اصلا من كوكب الانترافاكتاس، ده موجود بالظبط جنب كوكب الانترافانتاس. واحد يقول لي انت عالم فضاء يا ميخا؟ لا صديقي انا بهتش، ولا هي جت عليا يعني. المهم بعد ما بيخلص على الناس دي كلها بيخش شويه كمان. في الوقت ده ابو جلال بيعرف اللي بيحصل، هو بيقول مين الجيش اللي هجم عليا؟ يا ترى امريكا ولا روسيا ولا موساد؟ لا ده الكداب روني يا ابو جلال. وروني بيخش جوه بيلاقي سيه حضرت في المكان بتيجي علشان تساعده، بيخشوا عليها 4 دبابات. هو العقل بيقول انه هيموت مسحول، ولكن ده لما يكون راجل عادي مش راجل مجنون. ما يعرفوش احنا معانا مين؟ روني ابن الكدابين. بيهرب منهم يمين في شمين وبكل ذكاء بيخلي الدبابات يفجروا بعض. خلصنا من الدبابات بيخرج عليه كام راجل مسلحين، بيصدوا الرصاص بباب الطياره وبيفضل مستني لحد ما بتخلص منهم الذخيره. تفتكر انه هيسيبهم يا صديقي؟ لا والله بيقرب منهم وانك ما تشوفهم الا هو نازل فيهم شحط محط فوق وتحت ولا العبد لله في عز شبابه. في الوقت ده واحد من رجاله ابو جلال بيكلمه، هو بيقول له يا ريس ده شخص واحد بيعمل كل ده علشان ينقذ اخوه. بيقول له اسمه ايه يا اخوه ده؟ بيقول له اسمه فيجرام. ابو جلال بيروح على الرهاين اللي عنده، هو بيخلي واحد من رجالته يوقف واحد من الرهاين، هو بيقول له اسالهم مين فيكم فيجرام. الواد بيقول لهم يا جماعه هم ما بيعرفوش يتكلموا هندي، فيجرام خليك مكانك ما تكشفش عن هويتك، اخوك جه هنا وعمال بيكذب لحد ما دمر المكان بالكامل، هم خايفين من اخوك قوي، اياك تقول لهم انت مين، خلي اخوك يجي ينقذك وينقذ باقي عائلتنا. ولكن ابو جلال بيكون فاهمه، هو بيكون خلاص هيقتلوه، ولكن فيجرام بيقول له خلاص ما تقتلهوش. انا فيجرام بيقول له عاش عليك شجاع زي اخوه، انا شفت اخوك اول امبارح، كانت غلطه لما سبته، كنت المفروض اقتله لما شفته. بيقول له ده انا اللي غلطان، انا كنت لما بقع في مشكله كنت دايما بقول كلمه واحده روني. وفعلا روني بيحضر في المكان وبيروح جري على فيجرام، ما بيكونش مصدق وبيلمس الجرح اللي على وشه. بيقول له كاتشب تاني؟ بيقول له لا المره دي رحت على المريشه، انسى بقى ويلا بينا نمشي من هنا يا روني. بيقول له لو ضربوني انا كنت هسيبهم، ولكن هم ضربوك انت. ابو جلال بيقول له ايه اللي يرضيك انت يا فخم؟ بيقول له اخد اخواتي وامشي. بيقول له تمام خد اخوك وامشي. بيقول له الظاهر انك ما سمعتنيش، انا هاخد كل اخواتي الهنود والباكستان. بيقول له تمام خدهم وامشي. وفعلا بياخدهم وبيكون ماشي، ولكن ابو جلال بيكون معاه سيه. رجالته بيتلموا على فيجرام وبيحبسوا سيه وفيجرام في الصندوق ده. رجالته بينزلوا تخبط في روني اللي بيكون مستسلم تماما، لانه بيكون شايف فيجرام هيقطع السلك علشان يخرج له، ولكن اولاد الهرمه بيخبطوا روني بسيخ في بطنه. فيجرام بيخرج من القفص وبينزل تخبط فيهم بكل غباء، بيخلص عليهم بالكامل وروني بيكون في منتهى السعاده. سيه كمان هي بتخرج من القفص وبتحاول تساعد روني ولكن بدون فايده يا صديقي. ابو جلال بيكون خلاص هيقتل فيجرام، ولكن روني بيفوق، هو بيخلص على ابو جلال. بيرجعوا تاني الهند وفيجرام بياخد ترقيه علشان الانجاز التاريخي اللي حققه، وروني بيكون فخور بيه، وابوهم بيسيب تربطه وبيجي علشان يفتخر بيه. وانا هسيب التعليق وهروح افتخر بيه، وانت يا صديقي سيب مذاكرتك وروح افتخر بيه، ربنا يهديك يا هند. وهنا بينتهي الفيلم. ما تنساش يا صديقي تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتروح تشترك في القناه الجديده من يوم 21 ان شاء الله، هينزل عليها فيديوهات بشكل مستمر. وتخش هنا في القناه تاخد لفه هتلاقي فيديوهات كتير هتعجبك. هشوفك الفيديو الجاي يا قمر. سلام.